أصبحنا وأصبح الملك لله. عيد مبارك سعيد، كل عام وأنتم بألف خير أيها الأحباب. اشتقنا لكم، أتمنى من الله أن يتجاوز عنا ويغفر لنا خطايانا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. صباح الخير لمدينة العرائش، يوم العيد السعيد. بارك الله لنا ولكم وللأمة جمعاء. كل يوم وأنتم في نعمة، كل عام وأنتم بخير. بشرى صباح العيد، اللهم اجعل أيامنا كلها أعياد. يا فتاح العليم يا رزاق الكريم، يا رحمن يا رحيم يا مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. يا واسع المغفرة، صبح إخوتي وأحبابي كلهم على خير، نور طريقهم، أسعد أيامهم. صباح الهنا، صباح الأرواح الطيبة، صباح نفحات البحر الجميل، صباحكم سعيد، كل عام وأنتم في نعمة، كل عام وأنتم بخير. صباح العيد السعيد، وإلى صلاة العيد. هو الحديد غير هو الحديد، الحديد الحديد، إن شاء الله منظر تشتهي النفس أن ترى، تشتاق النفس أن ترى. في رقة القلوب وحنت إلى العيد، عيد سعيد، عمر مديد، فرحة في النفس تزيد. أصبح البحر هادئا هنا من شاطئ الصخري دار الغرباوي بجانب مصلى العيد باب البحر، وصوت التلبية وصوت التهليل يصل. إنه يوم عظيم، يوم مبارك سعيد، تجتمع فيه القلوب، تجتمع فيه الأحباب للقاء الله. إنها جائزة الحج وجائزة رمضان وعيد الفطر السعيد. ما تصلكم أصداء التسبيح والتهليل بمناسبة العيد السعيد. كل عام وأنتم في نعمة. من النسوة في الوراء في الخلف، والرجال في الأمام. ولشدة الحرارة اليوم هناك من يحمل المظلة، جميل جدا، له منظر ترتاح له القلوب والأفئدة. ومن الجهة الأخرى كورنيش البحر الجميل، الناس قد جلست على حافة الكورنيش تستمع إلى التهليل والتسبيح والتكبير. هنا ساحة باب البحر،